السلام عليكم الإخوان والأخوات، ومرحبا بكم من جديد على قناتي وقناتكم شيوات إنصاف. كنتمنىكم تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله جيت غادي نتقاسم ونشارك معكم وصفة ديال هذا الكاطو كلاصي بجوج ديال الطبقات اللي كيجي أكثر من رائع وكيجي زوين بزاف. البنات صدقوني الا جربتوه إن شاء الله غادي يعجبكم. كيجي رائع بمكونات سهلة ومبسطة وبطريقه محترفه. ان شاء الله غادي ينال الاعجاب ديالكم. تبعوا معايا الفيديو للاخير ندوزو المكونات على بركه الله. اول حاجه غادي نحضروا الجينواز. خديت 4 ديال الحبات ديال البيض اللي ضروري يكونوا بحراره الغرفه. غادي نديروهم في العجانه. ممكن تخدموا غير بالطراب الكهربائي. هنايا كيف ما كتشوفوا غادي نبدا كنضيف 120 غرام ديال السكر سنيده على البيض. كنضيفها بالتدريج، ومن الاحسن البنات تخدموا بسنيده اللي تكونوا الحبيبات ديالها رقاقين. هنا كنسرع في الفيتاس ديال العجانه، وانا كنضيف السكر سنيده معلقه بمعلقه حتى كنكملها كامله، وكنخلي الخليط ديالي في العجانه كيطرب حتى كيطلع مزيان، يعني كيضاعف الحجم ديالو وكيولي اللون ديالو ابيض. انتم غادي تشوفوا معايا الشكل. هذا هو الخليط كيف ما خصنا نحصلوا عليه بهذا الشكل هذا. هنايا البنات صافي ملي كيوصل عندكم لهذه الدرجه غادي تحبسوا التطراب وغادي نكملوا باقي المراحل. بالنسبه لهاد الجينواز البنات هي اللي كنخدم بها دائما، هي المعتمده عندي. وإلا لاحظتوا في الفيديوهات كاملين ديال لي غاتو كلاسي فكنخدم بنفس هاد الجينواز. هذه صراحه معتمده عندي وما كتخطانيش، عمرها حشماتني. كتجي جينواز زوينه وهشيشه وكتجي رائعه بزاف. هنا غادي نبدا كنضيف 120 غرام ديال الدقيق. غادي نضيفها بالتدريج مع معلقه كبيره ديال الكاكاو المر. كنضيف الكميه الاولى ديال الدقيق، ضروري ندوزوه في الصفاي، وكنبداو كنخلطوا ديك الكميه الدقيق الاولى مع الكاكاو بالفوي اولا بسباتيل من الاسفل للاعلى بحركه دائريه بهذا الشكل هذا باش ما كيهبطش لكم الخليط ديالكم. من بعد كنضيفوا الكميه المتبقيه ديال الدقيق بنفس الطريقه كنخلطوها حتى كندخلوا الدقيق ديالنا كامل في الخليط، وكنتحصلوا على خليط ديال الجينواز بهذا الشكل هذا. من بعد كنفرغها في الصينيه اللي غادي ندخلها للفران. كنسرحها بهذا الشكل هذا وكندخلها للفران بارد حتى كندخلها عاد كنشعلو كنخليها طيب 12 حتى ل 14 دقيقه، ومن بعد كنخرجها كتجي على هذا الشكل البنات. كيف ما كتشوفوا انا قطعتها على جوج ديال القطع، على جوج ديال لي جينواز. تقريبا القطر ديالهم 22 21 سنتيم على 21 سنتيم اولا 22 على 22 سنتيم، يعني قطعت ليها جوج ديال لي جينواز، قطعت منها جوج ديال القطع. هنا غادي نخليو الجينواز على جنب وغادي ندوزو باش نحضروا الطبقه ديال الكروتيو. عندي 60 غرام ديال شوكولا اولي مع 60 غرام ديال البخاليني. ذوبت الشوكولا مع معلقه ديال الزيت وضفت ليه البخاليني، خلطتهم مزيان مزيان. وضفت هنايا 40 غرام ديال الفيتين اولا 35 ديال الفيتين. كنخلط كلشي مزيان حتى كنتحصل على هاد الكروتيو بهذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نفرغو فوق من الجينواز، وغادي نحاول انني نقاد واحد الطبقه ديال هاد الكروتيو فوق من الجينواز. كنسرحو مزيان، من الاحسن تكون طبقه رقيقه ديال الكروتيو ما يجيكمش غليظ، لانه ما خصوش يكون غليظ هاد الكروتيو هذا. ضروري تكون ديك الطبقه رقيقه البنات. صافي هنا بعد ما سرحت الكروتيو فوق من الجينواز غادي ندخل الجينواز ديالي للمجمد باش داك الكروتيو كيشد في راسو. وفي هذا الاثناء غادي ندوزو باش غادي نحضروا لاموس ديال الشوكولاته البيضاء. عندي ورقه ونص ديال الجيلاتين غادي نرطبهم في الماء بارد، وعندي 80 غرام ديال الحليب اللي غادي نسخنو، وعندي 100 غرام ديال الشوكولاته بيضاء نوعيه جيده. انا استعملت هنايا شوكولاته غيش. غادي نسخن الحليب كيف ما قلت لكم. بعد ما سخنته غادي نضيف عليه الشوكولاته البيضاء نوعيه جيده 100 غرام، وغادي نضيف ديك الورقه ونص ديال الجيلاتين، وغادي نخلط مزيان الشكلاط والجيلاتين مع الحليب ما حدو هو سخون باش كيذوب داك الشكلاط وايضا حتى الجيلاتين. الا حسيتو به مازال ما دابش فرجعوا الكاسرونه ديالكم على نار اللي تكون مهينه مع التحريك بسرعه حتى كيذوب لكم داك الشكلاط. صافي وحيدوها على النار. هنا البنات غادي عندي 180 غرام ديال لا كريم فريش غادي نطلعها ميمونطي، وغادي نخلي الحليب والشوكولاط والجيلاتين على جنب حتى كيبردوا مزيان مزيان. عاد هنايا بعد ما كنطلع لا كريم فريش عاد كنبدا نضيف داك الخليط ديال الشوكولاط والحليب والجيلاتين. كنضيفوا على 3 اولا 2 ديال الدفوعات، ودائما كنخلط من الاسفل للاعلى بحركه دائريه باش هكا ما نطيحوش القوام ديال الكريمه اللي طلعنا. صافي كنستمر بهذه الكيفيه حتى كنكمل الخليط ديال الحليب والشوكولا كامل كنضيفوه على الكريمه، وكنتحصل على لاموس ديال الشوكولاته البيضاء بهذا القوام اللي غادي تشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو.
صدقوني البنات هاد الكاطو كلاصي راه كيجي رائع بزاف وكيجي خطير في المذاق، كيجي غزال البنات. صدقوني جربوه وان شاء الله غادي يعجبكم. وطريقه كيف مشوا معايا راه ساهله، حتى المكونات ساهلين وغير مكلفين، يعني بكميه قليله ديال المصاريف. ان شاء الله غادي تقدروا تحضروا واحد الكاطو كلاصي اللي رائع بزاف، بحال اللي كنشريو تماما من المحلات وكيجي احسن من اللي كنشريو من المحلات. هنا بعد ما تحصلت على لاموز ديال الشوكولاته البيضاء، غادي نضيفها مباشره على الجينواز والطبقه ديال الكروستيو بعد ما كيكون شد مزيان في راسو، وشد ايضا على الجينواز. هنا غادي نفرغ لاموز ديال الشوكولاته البيضاء وغادي نحاول باش نقادها بهذا الشكل هذا، الطبقه اللي كتكون متساويه. وبالنسبه للبنات اللي ما عمرهم ما جربوا هاد الانواع ديال لي كاطو فما تخافوش، واخا تكون اول تجربه لكم فما تخافوش، الطريقه راه ساهله بزاف وان شاء الله غادي ينجح معكم من اول مره غادي تجربوه وغادي يعجبكم بزاف، لانه تيجي صراحه رائع. وغادي نبقى نشكر لكم البنات فيه، ولكن حتى تجربوه غادي تحكموا اكيد. هنايا كنحاول نقاد ديك الطبقه ديال لاموس ديال الشوكولاته البيضاء بهذا الشكل هذا. وهنا غادي نجيب الطبقه الثانيه اولا الجينواز الثانيه ديالي اللي حتى هي مقطعه بنفس الاطار وبنفس العبار من 20 حتى 22 سنتيم. صافي غادي نثبتها فوق من لاموس ديال الشوكولاته البيضاء. البنات ممكن تقدروا تسقيو الجينواز ديالكم وممكن ما تسقيوهاش اللي بغيتو. انا صراحه ما كنسقيهاش لانها كتجي رطبه وكتجي زوينه ومهويه ما تحتاجش تسقى. هنا عندي غادي ندوز باش غادي نحضر لاموس ديال الشوكولاته السوداء، يعني بنفس الطريقه اللي حضرت بها لاموس ديال الشوكولاته البيضاء. عندي ورقه ونص ديال الجيلاتين غنرطبهم في الماء بارد، عندي 80 غرام ديال الحليب اللي غادي نسخنو، وعندي 100 غرام ديال الشوكولاته سوداء نوعيه جيده، انا استعملت خيش. هنايا بعد ما سخنت الحليب غادي نضيف عليه الشوكولاته والجيلاتين وغادي نخلطهم مزيان بديك الحراره ديال الحليب باش كيذوبوا يعني بشكل تام. كنتحصلوا على واحد الخليط ديال الشوكولاته بهذا الشكل هذا. غادي نخليه على جنب حتى كيبرد لينا مزيان، وعاد كندوزو باش غادي نطربوا 180 غرام عفوا ديال لا كريم فريش. عندي هنايا كيف ما ذكرت معكم 180 غرام ديال لا كريم فريش غادي نطربها ميمونطي، ومن بعد غادي نبدا كنضيف عليها الخليط ديال الشكلاط والحليب مع الجيلاتين بعد ما كيكون برد. كنضيفوا ايضا على 2 أو 3 ديال الدفوعات على الكريمه ديالنا. دائما بنفس الطريقه كنخلط من الاسفل للاعلى بطريقه دائريه بسباتول بهذا الشكل هذا حتى كندخل الكميه ديال الشكلاط والحليب كامله في الخليط ديال لا كريم فريش عفوا، وكنتحصل على لاموس ديال الشوكولاته السوداء. كنظن ان كل شيء واضح والشرح حتى هو مبسط. كنتمنى تشجعوني في هذا الفيديو هذا، وما تنساوش كيف العاده تخليو واحد اللايك باش هكا تشجعوني، وان شاء الله نزيد نشارك معكم عده وصفات. صافي كنستمر كنخلط بهذه الطريقه حتى كنتحصل على لاموس ديال الشوكولاته السوداء بهذا القوام وبهذا الشكل هذا. غادي ندوز مباشره باش غادي نفرغها فوق من الجينواز بحال كيف ما درت في الطريقه الاولى. نحاول نقاد ديك لاموس على الجينواز باش هكا تجيني واحد الطبقه اللي متساويه ومقاده، ومن بعد غادي نغطي الكاطو ديالي بالسلوفان وندخلوه للمجمد على الاقل 6 ديال الساعات اولا تخليوه ليله كامله. كنقاد مزيان ديك لاموس بسباتول اولا بمعلقه باش كتقاد لي على هذا الشكل هذا، كيتقاد ليها الوجه ديالها ايضا. وهنايا غادي نغطيها بالسلوفان كيف ما قلت لكم، ندخلوها للمجمد 6 ديال الساعات اولا نخليوها ليله كامله. هنا غادي ندوزو باش غادي نحضروا الكلاصاج اللي غادي نكلاصيو به الكاطو ديالنا. حتى الكلاصاج راه ساهل بزاف. غادي نخلي لكم المكونات مضبوطه البنات في صندوق الوصف. انا استعملت غير كميه قليله لان الكاطو ديالي كان صغير. غادي نخلي لكم المكونات بالضبط كميه اللي هي ديال الكاطو كبير في صندوق الوصف. هنايا عندي الكليكوز ضفت عليه الماء وسكر سنيده، 2 ورقات ديال الجيلاتين غادي نرطبهم في الماء بارد. وانا غادي نحط ديك الكاسرونه ديالي اللي درت فيها الكليكوز والماء وسكر سنيده على نار اللي تكون مهيله حتى كيوصل داك الخليط ديالي لدرجه الغليان كيوليو هكاك دوك الفقاعات، وكنضيف عليه الكريمه. هنا راه ما بانتش فاش ضفت الكريمه. كنخليه يزيد يغلي واحد شويه، ومن بعد
غادي نحيدو من فوق النار وغادي نضيف ليه الشوكولا البيضاء وغادي نضيف ايضا الجيلاتين. هنا الا لاحظتوا البنات راني استعملت غير شوكولاته كالا يعني بديل شوكولا، ممكن تستعملوا شوكولاته حقيقيه يعني شوكولاته نوعيه جيده. صافي كنخلط مزيان مزيان داك الكلاصاج ديالي بهذا الشكل هذا، دوك المكونات كاملين كنخلط داك الشوكولات في الخليط باش كيذوب مزيان. وهنا كنديروا الملون حسب الرغبه اللي بغيتو، يعني الملون اللي بغيتو. انا هنايا كنت بغيت الكلاصاج ديالي في اللون الاحمر فضفت ملون احمر بودره، وانتم ضيفوه اللون اللي بغيتو، ازرق اصفر يعني اللون اللي كيعجبكم ضيفوه. صافي كتضيفوا داك الملون بودره حتى كتحصلوا على اللون اللي بغيتو. كيكون هذا هو الكلاصاج ديالي كيف ما كتشوفوا، كيجي لامع وكيجي رائع رائع بزاف. وكيشتو راه مكونات بسيطه حضرت بهذا الكلاصاج. هنا ضروري كنصفي الكلاصاج ديالي في الصفاي باش هكا الا كانت شي حاجه مازال ما تخلطاتش سوا شوكولا اولا جيلاتين اولا حتى داك الملون البودره كيبقى في الصفاي يعني ما كيدوش مع الكلاصاج، وكنتحصل على واحد الكلاصاج اللي تيكون لامع بهذا الشكل هذا. كنتسنى عليه حتى كتهبط له درجه الحراره ديالو، وعاد كنكلاصي به الكاطو ديالي بعد ما كنخليه ليله كامله في المجمد، يعني كيكون الكاطو مكونجلي عاد باش كندوز نكلاصيه. ممكن البنات تكلاصيو الكاطو ديالكم كامل اولا ممكن تكلاصيو غير من الفوق كيف ما درت انا كنت بغيت نكلاصيه غير في الوجه ديالو فقط. صافي هنا كنعاودو ندخلو الكاطو ديالنا المجمد حتى كيبرد لنا داك الكلاصاج كيشد في راسو. صافي وكنخرجوا الكاطو ديالنا كنديموليوه من الاطار وكنقطعوا ليه الجنيبات ديالو باش كيجي هكايا مفيني، وكنزينوه حسب الرغبه. انا زينته بهذه الطريقه هذه. كنت حضرت هذا الكاطو هذا في عيد ميلاد الزوج ديالي، فكتبت فيها ببارداي حسين ودرت دوك القليبات بالملمع الذهبي وحطيت داك الشوكوليطه وشويه ديال الفرامبواز وجا الكاطو ديالي على هذا الشكل هذا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه، وما تنسونيش باللايكات، ولا كانت هذه اول زياره لكم تشتركوا في القناه، والى اللقاء.